بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخرى متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولاد من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كداب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم بئس المهاد. قد كان لكم آية من فئتين التقتا في فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبينات والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا آتنا من آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة القائم بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم البغي بينهم ومن يكفر بآيات الله إن الله سريع الحساب. أفإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمت فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله يقتلون النبيين بغير الحق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس وتبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم بدينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنين الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله من شيء إلا أن تتقوا منهم تقاتا ويحذركم الله نفسه إلا الله المسير. قل إن تخفوا ما في صدوركم وتبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير مهدرا وما عملت من سوء ثم تودوا لو أن بينها وبينهم أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله فيغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل إن أطيعوا الله ورسوله فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل إبراهيم على العالمين ذرية بعضها من بعض والله واسع عليم الله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محرم تقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر بل الأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها من زكريا قال يا مريم أنى لك هذا قالت ومن عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربا قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء ونادته الملائكة وهو قائم يصلي بالمحراب إن الله يبشره اليحيى مصدقا بكلمات من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين قال بأن يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وأدرني وامرأتي عاقر كذلك قال ذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمضان واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وجها وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم وقلتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحي إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم أكفل مريم وما كنتم لديهم إذ يختصمون إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمات منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة من المقربين ويكلم الناس بالمهد وكهلا ومن الصالحين قال رب أنى يكون لي ولد ولم يمسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ويعلمهم الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل إني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطير كآية الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وبر الأكمى والأبرد وأخرج الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون أما تدخرون ببيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة وأحل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم واتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فكتبنا مع الشاهدين ومكروا مكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلى أيام مرجعكم فأحكم بينكم مما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم وخلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحكم من ربك فلا تكون من الممتنين ومن حاجك فيه من بعد ما جاءك من علم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءهم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله إلى الكاذبين إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين قل يا أهل الكتاب تعالوا كلمة نفس ما بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أرباب من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وأنزل التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاجتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن وكان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم الذين اتبعوا هذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم ما يشعرون يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون وقالت الطائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النار واكفروا آخره لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم ويحاجكم عند الله عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتي من يشاء والله واسع عليم
يهدث برحمته من يشاء والله ذو الفضل من أهل الكتاب منهم تأمنوا إلا بقدار يؤديه إليك ومنهم من تأمنون بدينار لا يؤدي إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون لله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين إن الذي يشترون بعهد الله إيمانهم ثمنا قليلا ثم أولئك لا خلق لهم بالآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم وإن منهم لفريقا يلبون ألسنتكم بالكتاب ليحسبوه من الكتاب ما هو من الكتاب يقولون هو من عند الله أما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون أما كان لبشر يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيون بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم إن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا يأمركم بالكفر بعبد بعد إذا أنتم مسلمون وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيكم من كتاب حكمة ثم جاءكم رسول من صدق لما معكم ومن النبيين تنصرونه قال أقررتم وأخذتم على ربكم على ذلك مشرك قالوا أقررنا قال واشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولوا بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون له أسلم ومن السماوات والأرض وكرها وإليه يرجعون قل آمنا بالله ما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط ما أوتي موسى وعيسى والنبيون من رب لا نفرق بين أحد منهم ونحن المسلمون ومن يبتغي على غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم ويشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك جزاهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس من خالدين فيها لا يغفرهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن الله غفور من الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون إن الذين كفروا ماتوا كفار ولن يقبل من أحد من الأرض ذهبا ولا فضة أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من خير فإن الله بعليم من الطعام وأنا إلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل ولا نفسي من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين ومن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله واتبعوا إلا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة مبارك وهدى للعالم فيه آيات بينات مقام إبراهيم وما كان دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه من سبيلا ومن كفر إن الله غني عن العالم قل يا أهل الكتاب لم يكفرون بآيات الله والله لا شاهد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن كنتم تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل ما تعملون يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردونكم بعد إيمانهم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسول ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم قبلا منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم آية أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين كفروا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تجد وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب ما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات ما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون
لن يضروكم إلا أذى ومن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون ضربت عليهم الذلة وأينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة وذلك بأنهم كفروا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك مما كانوا يدعون ليسوا سواء من الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون بالخيرات أولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فإن ولن يكفروا والله عليم بالمتقين إن الذين كفروا لا يغنون عنهم أموالهم ولا أولاد من الله شيء أولئك أصحاب النار بها خالدون مثلهم ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل روح مما فيها سر أصابت كل أرض قوم ظلموا أنفسهم وقتلوا فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألون خبالا وودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم ما تخفي صدورهم أكبر وقد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون أنتم هؤلاء تحبون ولا يحبونكم من تؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عدوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا يغذب بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور إن تمسسكم حسنة ثم إن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط وإذا غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم إذا همت طائفتان أن تقتلوا أن تفشلا والله وليهما على الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة واتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين لن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة الآلاف من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا واتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين أما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به ما النذر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع ضرب من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يؤذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويذل من يشاء والله غفور حليم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا ضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله ورسوله لعلكم ترحمون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للكافرين الذين ينفقون بالسراء والضراء بالكاظمين الغيظ والعافين الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح قد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس ليعلم الله الذين آمنوا اتخذوا منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين لما تبتم أن تدخلوا الجنة لما يعلم الله الذين كفروا الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوا وقد رأيتم وأنتم تنظرون أما محمد إلا قد خلت من قبل رسل فإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب إلى عقبه ولن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين أما كان نفس أن تموت إلا بإذن الله كتاب مؤجل ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه غير كثير
ولما بونوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قوم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أموالنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين يا أيها الذين آمنوا تطيعوا الذين كفروا يردونكم على أعقابكم وانقلبوا خاسرين الله مولاكم وهو الخير الناصرين سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطان ومأواهم النار وما بئس مثوى الظالمين ولقد صدقكم الله عنده إذ تغصون بإذنه حتى إذا فشلتم فتنازعتم بالأمر فعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم أن يريدوا الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم ذنبكم عنهم يبتليكم ولقد عفا عنكم الله الفضل على المؤمنين إذ تسعدون ولا تلقون على العهد والرسول يدعوكم في أخراكم وأصابكم غما بغم لكي لا تأذنوا على ما فاتكم ولا ما أصاب والله خبير بما تعملون ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة وقد أهمتهم أنفسهم ويظنون بالله غير لك قل ذن الجاهل يقول لنا من الأمر شيء من شيء قل إن الأمر كله لله يخلفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو قال لنا الأمر شيء ما قتلنا هؤلاء ولو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتبت عليهم القتل بلا مضاجع وليبدي الله ما في صدورهم ما في قلوبهم والله عليم بذات الصدور إن الذين تولوا منكم اليوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كتبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور عليم يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إن ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا ما قاتلوا يحاسب ليجعل الله ذلك أثرة في الدنيا في قلوبهم والله يحب الله يميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو أمتم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم إلى الله إلا الله تغفرون فبما رحمة من الله لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم بالأمر وإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعد وعلى الله فليتوكل المؤمنون أما كان نبينا أن يقول ومن يقول يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس مما كسبت لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير ثم هم درجات عند الله والله بصير مما يعملون لقد من الذين على المؤمنين إذ بعث في قلوب فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصابتكم مثلها قل أنتم أن هذا قلتم قل هو من عند الله إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان في بإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل أنفسهم وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا تبعناكم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون إن يقول بأفواه ما ليس في قلوبهم الله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرؤوا على أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون وريحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا من خلفهم إلا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل أن الله لا يضل من المؤمنين الذين استجابوا لله ورسوله من بعد ما أصابهم القرح إن للذين آسروا منهم اتقوا لأجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا قلوبنا قلوب وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم
إنما ذلكم الشيطان يخفف أولياءه ولا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون بالكفر إنهم لن ينصروا الله شيئا ويريد الله له ليجعل لهم حظا من الآخرة ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا والله عذاب أليم ولا يحسبن الذين كفروا أي إنما نملي لهم خيرا لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إيمانا إثما ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين ما على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يهدي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا لكم فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله فهو خير لأنفسهم وهو خير لهم بل لهم شر لهم يتفقون ما بخلوا بيوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قبلوا وقدرهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا العذاب حريق ذلك بما قدمت أيديهم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله تعالى إلا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار وقد جاءكم رسول من قبل بآية بالبينات بالذي قلتم فلم تقتلهم إن كنتم صادقين فإن كذبوا وقد كذب رسل من قبل جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار ودخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتنبؤنهن بالأموال والأنفس ولتعلمن من الله أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين ما أشركوا وذل كثير وأن تصبروا وتتقوا فإن الله ذلك من أزم الأمور وإذا أخذ الله ميثاق النبيين أوتوا الكتاب ليتبيننه للناس ولا تكتمونه فينبذوا وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا ومنهم قليلا بئس ما يشترون لا تحسبن الذين كفروا يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبن من فاز من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك وقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار وقد أخذيت ما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم وآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم إني لا أضيع من عمل عاملا منكم وذكر أو أنثى بعضهم من بعض والذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي فقاتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولا أدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم بئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم ولهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها لا نزلا من عند الله وما كان عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب من يؤمن بما بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم إلا إن خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجر من ربهم وإن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا فاتقوا الله لعلكم تفلحون.